السلام عليكم ورحمة الله. برحب بكل اللي بيشوفني ويتابعني على قناتي حياة أسماء. الفيديو بتاع النهاردة عن الفراخ البيضاء. يعني الفرخة دي أنا عايزة أقول لكم الفرخة دي عمر شهر، وزنها زي ما انتم شايفين كده على الميزان اهو 2 كيلو 630 جرام على الميزان. طبعا انا عايزه اقول لكم ان دي فرزه اولى، علشان احنا كنا اتكلمنا عن الفرزه الاولى والفرزه الثانيه. طبعا الفرزه الاولى ما يعلاش عليها، دي متربيه في 30 يوم جابت الوزن ده هو من غير اي ادويه ولا اي حاجه. دي الفرخه دي جايه لي من عند مامتي، فانا حبيت اوريها لكم واصورها لكم واشوف وزنها وتشوفوا وزنها بنفسكم على الميزان. انا كنت جايبه لها الفراخ، لان لما بجيب لها الفراخ بجيب لها الفراخ من المعمل اللي عندي في البلد. فهي بتحب قوي تربيه الفراخ، خصوصا لما بجيب لها من عند المعمل في البلد فيه مميزات كتيره جدا المعمل ده. طبعا عايزه اقول لكم الفرخه ده هي جابت الوزن ده في 30 يوم، ما بالكم بقى لما كمان كانت تقعد 40 يوم او 35 يوم ما شاء الله ما شاء الله كانت هتعدي لها ال 4 كيلو او 3 كيلو ونص من غير اي اعشاب ومن غير اي ادويه ولا غير اي حاجه، لان مامتي حتى من غير تدفئه، هي مفيش ما كانتش بتركب لمبه ولا اي حاجه. طبعا بالليل كانت ما فيش نور، يعني هي حاطتهم في اوضه بعد ما كبروا كده، فكانت تطفي النور لان اللمبه كبيره، فكانت بتخفف من استهلاك الكهرباء. ما شاء الله ما شاء الله. انا حبيت اصور لكم الفيديو ده هو واوريكم هي طبعا الفراخ في الوقت الصغير ده هو هي في الوقت الصغير اللي هو 30 يوم ما اكلتش غير علفه بس، يعني هي ما كانتش بتاكل غير العلف بس. ما لان مامتي ما كانتش يعني ست كبيره بقى ملهاش ان هي تقعد تدق وتحمص عيش ومش عارفه، لا ما اكلتش غير العلف بس. فطبعا الفرزه الاولى مميزاتها ان هي بتيجي معاك بسرعه، بس لما تكون لان الفرزه الاولى احيانا بتيجي مغشوشه، فالفرزه الاولى عشان تجيبيها لازم تكون الفرخه تشوفيه. اللي عايزه اقول لكم معلومه مهمه، الفراخ دي اللي هي رجلها صغيره وتخينه، رجلها بتبقى قصيره وتخينه، ما هيش الرجلين الكبيره. من المتابعين علقوا لي وقالوا ايه المميزات بتاعه الفرزه الثانيه وعيوبها. لا الفرزه الثانيه اللي عايزه اقول لكم الفرخ بيبقى ضعيف جدا. اولا النمو بتاعه بطيء، الجسم بتاعه بيبقى ضعيف، يعني هو بيبقى رفيع او هو صغير. طبعا بيجي مع الاكل وبيجي مع العنايه، انك تعتني بيه دايما، تديله اعشاب دايما، تشوفي الفيتامينات ايه اللي ممكن تديها له عشان الفرخ ينطر معاكي ما يغيبش عندك. طبعا هتمشي على الجدول لتربيه الفرخ، وخصوصا الفرزه الثانيه، لان هو عايز معامله خاصه. الفرزه الثانيه يا جماعه عايز معامله خاصه، انك تبقى ما تهملهوش، تعتني بيه، تحافظي عليه. اهم حاجه من البرد، عشان هو بيبقى النمو بتاعه ضعيف، ويبقى المناعه بتاعته كمان ضعيفه، لان الفرخ البيضاء عموما المناعه بتاعتها بتبقى ضعيفه جدا، وبتبقى معرضه لاي حاجه، اي ميكروب اي مرض فممكن يقضي عليهم. فاهم حاجه ان تنظف لهم كويس، تدي لهم فيتامينات على طول، تهتم باكلهم. الفرزه الثانيه العلفه الناعمه لازم تستمر عليها اكبر وقت ممكن. ليه؟ علشان الفرخ بيبقى محتاج كل العناصر اللي موجوده والفيتامينات الموجوده في العلفه الناعمه. عشان كده بتطول معاه، يعني بخلي العلفه دي اكبر وقت ممكن بغير العلفه متاخر شويه، ممكن نغير العلفه على ال 25 يوم، اديلهم خشن على 25 يوم اللي هي الفرزه الثانيه. فهي الفرزه الثانيه لها عيوبها ومميزاتها زي الفرزه الاولى بالظبط. وعايزه اقول لكم ما شاء الله ما شاء الله الفرخه دي انا كتير فرحانه بيها، لان 30 يوم والوزن ده هو بجد شيء، يعني الواحد دايما بيبقى فرحان لما يلاقي حاجه زي دي بتحصل. ان طبعا عايزه اقول لكم ان يعني ما شاء الله مامتي استاذه في تربيه الطيور يعني، والواحد اتعلم منها كتير جدا. ده كان الفيديو بتاعي النهارده، يا رب اكون قلت حاجه مفيده الكل يستفيد منها. مستنيه اسئلتكم وتعليقاتكم على الفيديو. ما تنسوش اللي ما عملش اشتراك في القناه يعمل لي اشتراك، يعمل لايك، يفعل الجرس. كانت معاكم اسماء من حياه اسماء، اشوفكم بالف خير.